لا، كل عام كنجي لها مارتيل. كل عام كنجي، كتعجبني مارتيل، زوينة نقيه، البحوره ديالهم كلهم زوين، كابيلا، المارينا، كاع البحوره كيعجبوني، كنتبحر فيهم كاملين، كلشي عاجبني. انا كل عام كنجي لها، دابا 5 سنين وانا كنجي لمارسي، كنجي من كازا لمارسي. اول مره. الاجواء ديالها زوينه، بالنهار يعني كاين تمشي تبحر، مرة فين، مرة كابونيغرو، مرة في مارينا سميرك، ومرة فين، البحور ديالها زوينين. وفي العشية عاوتاني كنخرجوا هنا للكورنيش، كنجيو هنا للفريه، يعني بالنهار زاهيه وبالليل زاهيه، ما كاينش الراحة بمره. France كنجيو لهنايا وهذه ماشي اول مره. الصراحة مدينة مارتيل كتعتبر notre deuxième ville، لحقاش من الصغر ديالنا بحال كبرنا فيها. كتعتبر مدينة زوينة بزاف اللي الصراحة كندوزو فيها معظم الاوقات ديالنا في الصيف طبعا، وكندوزو فيها ذكريات زوينين اللي عمرهم اللي كيكونوا vraiment inoubliables، كندوزوهم وكنعاودوهم. وبالنسبة للاثمنه، كاين اللي كيكون عنده des prix اللي يعني fixes chaque été، ولكن كاين اللي كيزيد طبعا حيت كيشوفك من الداخل وهذا. وحتى الشعب كاين شي وحدين اللي كيكونوا مزيانين، ولكن كاين شي وحدين اللي يعني بهذا المعنى هذا كيكونوا عنصريين مع الداخل بالخصوص. هو انه الشعب يحاول يتاقلم، تاقلم الشعب مع الداخل. يعني كنلقاو بزاف ديال المشاكل كثيرة اللي كيعتبروا اننا حنا اللي خسرنا لهم هذه البلاصة هذه، ولكن بالعكس. المهم ولكن على العموم كتبقى مدينة زوينة ونقيه اللي طبعا كبرنا معاها من الصغر. فكنبغي نشكر كلشي طبعا، ناس مدينة مارتيل، وشكرا حيت خلاوها، وشكرا على البوليس وكلشي زعما اللي خلاوها تكون مدينة بهذه الجمالية هذا. شكرا. اول مرة تنجي لمارتيل، مدينة زوينة صراحة ولافه، خدمة هنايا موجوده، والناس الشمال ناس زوينين، ناس مضيافين، والله الا داكشي زوين هنايا. واخويا هنايا القضية مبرده صراحه، وكاين اجواء زوينة هنا، اجواء رائعة الصراحه، البحار وسميتو الدوران هنايا راك عارف. لا، ماشي اول مره. هذه سنوات طويلة وانا كنجي لمارتيل، وهاد المدينة مميزة بالنظافة ديالها، وكاع الشعب كيبغيها، وفي مدينة ماشي كتقنطي فيها، مفوجه فيها وصاف، والناس ديالها نقيين ومأمنه وزوينه. اش اقول لك الخاوه، مدينة زوينة بزاف، والناس ديالها مزيانين، وكل شيء فيها مزيان، والطبيعة مزيانه، والحياة مزيانه، والامور مزيانه، وكل شيء مزيان، البحر مزيان، الرملة مزيانه، العالم مزيان هنا في هذا الشام. شي حاجة مفقودة في مارتيل، ترامواي. خصهم يديروا هنايا، بنادم بزاف، transport قليل، فهمتي؟ كتلقى مشاكل في النقل دابا بين تطوان ومارتيل، فهمتي؟ هاد المسائل خصهم يلقاو لها حل. كاين بزاف ديال المشاكل، ولكن هذا اول مشكل فهمتي، خصو يتحل، هو النقل، فهمتي؟ حيت الا تيسرت الامور في النقل غادي تكون مدينة سياحية اكثر، وهكا بنادم غادي يحاول انه يجي مدينة مارتيل وتطوان. وكنتمناو التوفيق للجميع، والله يسهل علينا ويسهل. سلام. كنجي لها كل عام، او كل عام كنجي لها، زوينة وسياحيه ونقيقيه، فيها الناس مزيانين، المهم كتعجبنا بزاف، كنجيو اكثرية ليها، اكثرية في فاسا ومكناس كيجيو ليها. كلشي مزيان الحمد لله، زوينة بزاف. السلام عليكم. انا كنقرا هنا في مارتيل، هذه دابا 3 سنين مارتيل، 3 سنين، والحمد لله كلشي بخير وعلى خير. مارتيل مدينة سياحية بامتياز، كيجيو لنا الناس من بزاف ديال المناطق ديال الداخلية وكذلك من الجالية المغربيه. مارتيل كتميز بالبحر ديالها الجميل، بالمطاعم ديالها الجميله، وكذلك بتفاوت السياح من كل اماكن ديال المغرب كيجيو مارتيل باش يستمتعوا بالاجواء الصيفية الرائعة اللي ما كتصورش في مارتيل. ديما كتبقى مارتيل نقطة استقطاب الكثير من الناس، وخاصة الجالية المقيمة بالديار المهجر، كيجيو كل عام مارتيل. علاش؟ لأن مارتيل عندها واحد الهواء نقي وعندها كورنيش كبير، ربما كنظن أنا أحسن كورنيش في المغرب من ناحية ديال الطول ومن ناحية ديال الاحترام. كذلك مارتيل أيضا مارتيل مدينة ساحلية معروفة بالصيد البحري وبالأكلات ديالها البحرية، كذلك الفنادق ديالها والمقاهي ديالها الشعبيه. كنتمنى من الناس انهم يجيو يزوروا مارتيل باش يتعرفوا على الاجواء كيفاش كدوز في مارتيل، ويتعرفوا على التقاليد ديال مارتيل، وكيفاش الناس ديال مارتيل كيتعاملوا مع الضيوف اللي كيجيو يجوزوا الصيف هنا في مارتيل. وكتبقى مارتيل بالنسبة لي انا واحد الحاجة. زوينة بزاف. علاش؟ حيت هي مرتيل عمرها كتخوى. علاش؟ تقول لي علاش؟ حيت في الصيف كتعمر بالسياح والناس ديال الشمال ديال المغرب، وفي ايامات الاخرى تتعمر بالطلبه اللي كيقراو هنا في الجامعة. ايضا مرتيل معروفة بالجامعة ديال عبد الملك السعيدي اللي كيقراو فيها القانون، وكذلك جامعه عبد الملك السعيدي للعلوم الانسانية. مرتيل واحد الجوهرة الصراحة، يقدر نقول بهذا المعنى. ما كاين انا كطالب 3 سنين جلست في مرتيل، الحمد لله. مرتيل بناسها، الديكور ديالها، البنايات ديالها، كتبقى مرتيل زوينة بزاف. غير كنطلبوا ان المسؤولين انهم يهتموا بهذه المنطقة هذه وبهذه المنطقة الساحليه، يدخلوا لها تحسينات، فنادق، مطاعم، ملاعب كبرى، مدارس، جامعات. الحمد لله، هادشي اللي كان. اول مرة نجي المارتيل، جاي من الطرفين. اللهم بارك، مدينة جميله، الناس فيها، مدينة فيها السياحه، اللهم بارك، الناس الله يعمرها دار. وقيله ثاني مرة. مارتيل جاتني زوينة الصراحه، هي والمضيق. هذه ثاني مرة كنجي لهم على التوالي. كنجي لهم كنلقى البحر هنايا نقي، كنلقى الناس هنايا، الناس نقيين، الناس ظريفين، كلشي هنايا كيتعامل معنا مزيان، الحمد لله. ماشي اول مرة كنجيو لمدينة مارتيل. مدينة زوينة تبارك الله، السياحة والتجارة وداك الشيء ناضي كناضي، ولكن ال profitage والزيادة البراني كيزيدوا عليه في الثمن. بلاتي، بنادم براني كيزيدوا عليه في الثمن، او شاربين كاس اتاي ب 7 درهم، 12 درهم. ثمن راه براد تي كيدير 12 درهم، كاس اتاي ب 7 درهم بزاف. وبنادم كيمشي مدون، كيبغي يدور، يبغي يخسر شوية الفلوس، هذا ما يكونش مصاص الدماء. وبالليل كلشي غادي لجهنم، هو حسن كلشي غادي لجهنم، سمعتي؟ بالعشيه وبزاف كتخرج تحسب دي معاك امك، تدور وجهك ليه اللحم اللحم. حشومه، شوية الاحترام، شوية هذيك النظرة زوينة على مارتيل انها مدينة زوينه. دخلنا البراني بزاف، ما عرفنا واش عايشين ولا عايشين. المهم كلشي غيمشي الفكرة وتعيش الفكرة وصولوا. اول مرة غنجي لمرتيل اخي، اول مرة. غزاله مرتيل كم العادة، الناس مزيانين، زوينة بزاف، ما عندي ما نقول لك. الناس غزالين هنايا، كلشي. مدينة مارتيل تبارك الله هي مدينة سياحية، الحمد لله. الناس كيرحبوا بنا والحمد لله، الأجواء زوينة الحمد لله. تبارك الله كاين تنظيم تبارك الله، و اجواء تبارك الله نقيه، كاين مناظر زوينه، كاين مناظر زوينة اللي ما كايناش حتى دابا، مازال ما لقيتهاش. كاين مشكل الصراحه، كاين مشكل. كاين مشكل في ال parking، ما كنلقاوش فين نبلاصيو الطوموبيل ديالنا. هي نقية وكل شيء، ولكن ما كنلقاوش فين نحطوا الطوموبيل. لا، ما كاينش. يعني عندك طوموبيل؟ اه، ما كاينش parking، ما كاينش فين تحطها، كنضطروا اننا نحطوها غير في الشارع. ولكن على العموم فمدينه زوينة على العموم زوينة الحمد لله. فات جيت مرة اللي فاتت، والناس ديال تطوان هنا مزيانين، ومارتيل مدينة سياحية بامتياز، كتوفر على بزاف ديال الحوايج. و باش نقول لك، هنايا كتحس بالراحة والامان، وما كاينش زعما الناس ديال المدينة كلهم تيتعاملوا. مارتيل مدينة كنفوجوا فيها الصباح ولا الليل، في أي وقت، مدينة ديال الفوج. الصباح كتبقى تعوم في البحر، وبالليل كاينة la foire، كاينة la côte، ديما فيها الفوج.